شبيج؟ ليش ضايجة؟ حتى محاضرة ما دخلتي. مهمومة حيل. يعني انت لو يداوم وسام لو تبقين هنا واقفة؟ شوفوا منو جه. صباح الخير. صباح الخير. شلون صارت ام وسام؟